بلشت قصتنا معكم بال 2014 وعم برجع احضر حالي بوقتها. كان الميكرو يعمل ضجه كتير، كانت الكاميرات تهز، كان الاوتوفوكس عاطل، كانوا الالوان اقل بكتير، واهم شغله كنت فوت على المحلات رائد الكاميرا يطلعوا فيي هيك وبتشوفوا الضحك على وجه الكل انه شو جاي يصورنا هيدا الزلمه. بوقتها كان الاكل بلبنان عادي، ما كان بعد على السوشيال ميديا، ما كان في شيء اسمه سوشيال ميديا، وما كان في بعد هذا الفيديو اللي بيبرم بفوت عند الهيروز الابطال اللي بينوا مع الوقت. كثير ناس بتسال كيف بلشت بهالثلاثه فيديوز. ثلاثه فيديوز بوقتها من 6 سنين قطع الوقت، بلشوا على الام تي في، ومن وقتها صاروا اكثر من 1500 فيديو على يوتيوب. كثير حلوين وايام بتذكرهم، وبرجع بطلع اليوم وانا فخور فيهم وفخور كيف بلشت. ايام كنت مرشح، ايام كان شعراتي طوال صغار. واو. اخذت اول 3 حلقات يلي هن تصوروا بين 2014 و 2015، حطيتهم كلهم مع بعض وحبيت اليوم نرجع نحضرهم مع بعضنا. بوقتها كنا ما نعرف حتى يوتيوب كوبي رايت، الموسيقى نصهم مقطوشين. في كثير ناس بتحضر اليوم فيديوز وبتقول راح الصوت لانه كوبي رايت، يوتيوب قطش الصوت. قديش تطورت الامور من وقتها لليوم، الكاميرات، الاديتنج، الاكويبمنت، الصوت، الميكرو وغيره وغيره وغيره. فيلا اليوم نحضر سوا تقريبا 18 دقيقة لبداية نو جارليك نو اونيونز، بداية هالبروجرام اللي اسمه مشوار، هالكلمة اللي كتير ناس رجعت استعملتها بعدين. Very proud of what we did. واليوم لبنان علينا له اسمه، فرجيناه لكل بلدان العالم، تنفرجيهم لبنان أكتر بكتير من شو بيشوفوا بس على الأخبار. أحلى بلد بالعالم، أول 3 حلقات 2014 نحضرهم سوا. بعتقد هلا عرفتوا شو عم نعمل. مرحبا، اليوم رجعنا على بيروت، ومش حيلا بيروت، على الشوارع القديمة، محل ما في كعك، في فول، في ساندويشات، المحلات المشهورة بس اللي صار لها كثير زمان يلي أهل المنطقة بيعرفوها. نهارنا طويل، خلينا نبلشوا سوا. اهم شيء خلينا نبلش فيها فستق. فستق مش حيلا فستق، فستق اول ما نقصه اخضر من جوا كثير غالي الاستعمال. الكاشو بيرجع بينقلى بعدين تا ينحط فيه. في اول شيء الفستق مع نكزه سكر بتحسوها تحت اللسان، قشطه، كاشو وفستق عن جديد. اول شغله بتلفت النظر انه بتنلقط بالايد، قاسية مظبوطة وما بتفرط. ما رح اخبركم شو الاحساس. لا مش معقول. ما تضيع وقتك تعدو. أنا كيلو إذا واحد بينطر دوره نص ساعة، ما كنت عارف في ناس توقف بالصف بلبنان على الأكل. هيدي ثالث مرة بجي على الصفصوف، وحدة من أطيب الكنافة ببيروت. محل كعك كثير قديم. كم سنة صار له؟ 60 سنة. 60 سنة. كعكة سخنة أنجا قادر القطع. كلنا شايفين كعك، كلنا اكلين كعك كان على الطريق، بس ما بعتقد كثير منا عندهم شانس اللي ياخذها هالقد سخنة هي وعم بتقرقش.
كعكة أبو بهيج معروفة بيقصدوها من محل مكان، واللي بياكل منها أول مرة بده يجي تاني يوم. يلا يعطيكم العافية. شغلكم الفتة هلا. هيدا المطبخ اللي بيعمل كل شيء؟ بطعم العالم كله. هيدا هو. طب خبرني الخبرية، نفتح أي ساعة؟ نحن بنفتح شو الساعة 6 إلا تلت 5 ونص ليظبطوا هيدول. لحديد؟ لحديت الواحدة ونص تنتين. يعني في ناس تجي تتغدى؟ ايه ترويقة وغدا، لكن نضلنا لتنتين. بدي أعوضكم إياها. يا اخر مره السي ان ان حكى عن الترويقه بالعالم، السوسي عنا ببيروت طلع بواحد من العشره اهم 10 ترويقات بالعالم، ومعقول نحن بلبنان ما نيجي ندوقه؟ مش عم بقدر وقت ندوقه. بيروت يا بيروت، كعك خضره فواكه من جميعهم. هيدا ساندويش فلافل. على مدخل ساحة الشهداء نزلت بشارع الخوري طريقة شام القديمة في محلين مشهورين، صهيون أكيد اللي بيعطي فلافل صار له أكثر من عشرات السنين، واحدة من أهم الفلافل بالبلد، ومحل بيعمل شاورما على الفحم يلي نحن بنعرفها شاورما بالطول صارت بالعرض، والدهن تبعها كله بينزل مع طعمة فحم بالآخر. بعدين اكلنا كفايه، جربنا فلافل، جربنا شاورما، جربنا ترويقه فول نقيش شوي من كل شيء، وبالاخر دلونا على محل عنده دجاج كثير طيب، فرانسيسكو قلعه تشيكن مع باين ابل وشاورما الدجاج. بعد ما خلصنا بعد في الحلو بعد في الفواكه ومنكفي. حكيتكم كثير عن حنا متري، شوية ناس تعرفها بوزة السلام واكيد ريكومندد، هالمرة رح ندوقها سوا. 5 بس بتصير ثقيلة، 4 احسن شيء مرتاح. تاخذيهم معك ولا بتاكليهم هلا؟ ايه عمو معك، بعد بدي الله معك. وهن عدة انواع بوظة، هول هن معروفين، هن المعروفين، ما في تفلسف ما في فزلكة، هول هن كله طبيعي. مرمتنا بيروت بتخلص، بلشناها بترويقة غدا وهلا الديسير، وحدة من اطيب بوظة بالبلد. ما بتخلص بس برمتنا ببيروت رح نرجع تكفي بحلقة تانية قريبا. الشامي نحن مثل ما بتعرف مشهورين من زمان من ايام داون تاون بيروت، سحلب، واكثر شيء اختصاصنا يعني من اخر 15 سنه الاشياء الهيلثي والدايت والشوجر فري يعني الاشياء الهيلثي.
السحلب هو الاوريجن تبعه من تركيا، اسطنبول او تركيا، يعني بيطلع من المناطق البارده. هو عباره عن حليب وماده السحلب وسكر ومسكين. حليب، السحلب، القرفه، بعتقد الترويقه بتهدى على الغداء. هذه شوي سكر تفضل يا شو شو عم الوقت؟ المطعم عمره 35 ل 38 سنة على أيام الوالد والجد، ونحن بنعتمد هون أكثر شيء الأكل البيتي، علبة، فول أخضر، لوبيا، شكشوكة، وعنا الصبح ترويقة، قورمة، بيض بندورة، فول، مسبحة، بليلة. صحتين وهنا. الكل بيعرف ببيروت على الكورنيش في محل درايف ثرو، في واحد ياخد نسكافيه. ابو عفيف محسوبك شخصيا. قد ايه صار المحل هون؟ صار له المحل هون من 82. صار لنا هون انا صار لي هون 27 سنه، وعندنا سندوتشات كثير طيبه، كل اللي بيجي بتاكل عنا، فيك تسال يعني. وعندنا مشهورين بالفرانسيسكو تشاينيز، ابو عفيف لحمه وابو عفيف دجاج وسبايسي تشيكن، غير انه كل شيء طيب بقى. طيب شو مندوب؟ لحمه، طاووق، وكفته. يلا، ونهار السبت نحن عاملين اوفر على المشاوي، بتاخذ صحن بيجي بقلبه 5 سياخ مشكلين مع تبوله وحمص بندوره وثوم وكبيس وخبز وكل شيء ب 15000، فالتلاميذ بيجوا عليه على السريع ركض. خمس دقايق تخلص؟ رش الكبيس. هذا سندويش البطاطا اللي نحن مشهورين فيه، اللي شهر فيه المحل. بلش بظهور شوي وانتقل على الحمراء ليكمل يستمر بهالجودة. كول سلو. انت الحكم. كول سلو، كبيس، كاتشب، كاتشب، بطاطا وكبيس. بالضبط.
مرحبا مدام اشخانيو. ايه فتح. كل الناس بتعرف فرن اشخانيو بزق البلاط. قد ايه صار لكم فاتحين؟ من 1946. ومشهورين باللحم بعجين، بتعملوا بس لحم بعجين؟ بس. ما في لا. زعتر، ما في جبنه؟ لا ما بسوي. بس وغير لحم هيك عجين. في عندنا مانتي، في عندنا شيش برك، وفي عندنا السوبري. هدول اكلات ارمنيه اللي هلا صارت كل العالم تعرف وبتحب تاكلها. عندي لحم عجين الحلبيه مع رمرمه، وعندي الارمنيه اللي بيقولوا لها عنتبلي مع خضره، وعندي فيجيتيريان بلا لحمه. عجينه دقيقه مع القرشة على الاطراف، لحمه اللي كثير غنيه واللي تقلي مزبوط، وبالاخر دبس الرمان. تاكل عائشة بطال دار الفتوى. يلا بدنا ندوق الفلافل. ندوق. بيروت سوق رولي هم هلا عم نوسع هنيك بالاربعينات. عنتبلي موجود من حوالي 70 سنه، بلش بالداون تاون بالاسواق التجاريه. بعد الحرب اكيد تفرقنا وصرنا بعملنا فروع هون باربع خمس فروع ببيروت. قشطه ليه مع قشطه ولوبات. من بعد ما برمنا على كتير محلات ستريت فود، اكلنا على الطرقات، وقفنا على ريستوران بيوعدكم يطعميكم زيت الاكل يلي بلشوا بسنه 1963. اسالوا اهلكم، اكيد اجوا عند باباي. بلشنا دغري بالبرجرز وبالبيتزا، نسينا الابيتايزرز. عجبت البرجر اللي احنا بنعمله بالبيت وكاتشب بالاخر، بده دم كبير. لبن من حراجل بنجيبه دايما انا ساكن بعجلتون، بحمل البنات معي كل يوم وبنزلهم معي. قديش برمت على اشياء طيبه اليوم؟ من جنون. هلا موضة فروزن يوجورت بالبلد، هيدي لبنانيه طعمتها فيها. بعد ما اكلنا ب 13 محل اليوم، هيدي اجت على القد مثل ما بقولوا ختامها مسك. بتهضم عن جد. لا عن جد فاجأتني اليوم. وكمشني رتانت كمان. هيدي هي كنا خلصنا عند عنتبلي بس ما قدرت ما اخلصها ببوظة على اللبناني جوستاف بالحمرة. خليكم معنا حلقة الجاي بعد احلى بكتير.